الاخوان والاخوات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ احوالكم بخير؟ الحمد لله. نتمنى هذا الفيديو هذا يلقاكم في احسن الاحوال وفي صحه جيده بحول الله. اليوم الاخوان والاخوات غنقدم لكم واحد الوصفه اللي كتصلح للتخمه ديال المعده. الناس اللي كيعانيو من التخمه ديال المعده، جبت لكم واحد الوصفه اللي هي جد فعاله ومجربه وكتعطي نتيجه اكيده مليون في المئة. والمقادير متواجده في كل بيت، ومقادير اللي هي بسيطه جدا. غنحتاجوا لهاد الوصفه هذه، غنحتاجوا القهوه. يمكن لينا نديروا قهوه سريعه الذوبان، كيف ما يمكن لينا نديروا القهوه اللي كطيب اللي كتبخ. غنحتاجوا حامضه خضراء، ماشي مرقده، تكون حامضه خضراء. غنبداو بسم الله على بركه الله. بالطريقه غادي ناخذ القهوه. غير هي هاد الوصفه هذه كتبغي تكون قاصحه، القهوه كتبغي تكون قاصحه، ما تكونش خفيفه، كتبغي القهوه تكون قاصحه هكا. وغادي نحتاج الحامض اللي غادي ناخذ غير العصير ديالو. غادي ناخذ الماء طايب، انا غندير غير القليل. غناخذ الحامضه، غادي نقطعها من النص، وغادي نعصر داك الماء ديالها، العصير ديالها هكا. غادي نعصر داك العصير تاعها هكا. هي راه جد فعاله هاد الوصفه. الناس اللي كيعانيو من التخمه ديال المعده هكا من بعد رمضان اولا في شي مناسبه اولا في شي عيد هكا، يستعملوا غير هاد الوصفه هذه. هي جد فعاله. صافي كتحرك داك الحامض هكا كيتخلط مع ديك القهوه صافي وكتشربوه. هو ملي كتشربوه شويه كيجيكم مر، ولكن راه الوصفه جد فعاله. وغير جربوها، واكيد انكم ما غتبقاوش تستغنيو عليها، وغتعطيوها لبزاف الناس يجربوها. وكنشكركم على المتابعه، وعلى عجبكم الفيديو ما تنسونيش من اللايك والاشتراك. وشكرا لكم على المتابعه، والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله بحول الله. غير هو قبل ما نختم هذا الفيديو هذا، غادي ان شاء الله غادي نحاول ندير معكم ان شاء الله فيديوهات اللي هما حاجه جديده. ومهم شي حاجه اللي غتكون جديده ان شاء الله، غير انتظروني عما قريب.